هذا الجهاز اللي بين يدي هو حلم اي gamer على وجه الارض، افضل من ال PlayStation، Xbox، ال PC واي جهاز العاب ثاني، واللي هو ASUS ROG Ally، اقوى كمبيوتر يدوي في العالم. هذا الجهاز بدعم معالج وكرت شاشة من AMD جدا اقوياء وقادرين يشغلوا لك اقوى الالعاب. جربت عليه عدة العاب نفس Call of Duty Warzone و GTA V، وشغلهم الاثنين بدقة Full HD وفوق ال100 FPS، والعاب ثانية نفس God of War و Elden Ring، وادائهم كان ممتاز. وبيدعم شاشة لمس خلابة بدقة Full HD 120 هرتز، والجهاز بيدعم جميع الازرار اللي تحتاجها، بل ايضا بيدعم ازرار من الخلف. والشيء الحلو انه كمبيوتر تقدر تحمل جميع لانشرات الالعاب نفس Steam، Battle.net وغيرهم. وسعة بطارية الجهاز جدا عالية، فتقدر تلعب فيه برا البيت لساعات طويلة.